السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل الحب والاحترام، وشكرا كل شخص شارك في قناتي، ربي ما يحرمني من عندكم اخواني اخوتي. طبعا هذا تكة ذهبي الدجاج، زايدا جوانح، وزايدا عندنا طماطة شوي، بصل، وايضا معلاق وتكة لحم، وكبابنا طبعا كباب، اكو محشي، اكو عادي حسب الطلب. طبعا هاي مزرعة شيخ باز، كردستان اربيل، عزيمة خاصة. وإضافة عندنا سمك مشوي وتكة سمك. وكل الحب والاحترام الناس اللي دائما متواصلة وياي، ربي ما يحرمني من عندكم. وهذا المشاوي، ولا تنسون ال like و explore وتعليقاتكم الحلوة، ربي ما يحرم من عندكم اخوتي. وشكرا، وصلتوني على 10,000 من المتابعين. فضلا وليس امرا اشتركوا بقناتي، ان شاء الله اقدم لكم شيء حلو. محتوانا طبخ، مشاوي، مقبلات، زلاطات، حلويات. تحياتي كل شخص طب على صفحتي وقل لي انت منين تتابعني. والله حيوا الناس الطيبة، الدولة العربية. شكرا اخوتي وتاج راسي، الله ما يحرم من عندكم، رحم الله.